كاس العالم 2026. Une bonne chose, une bonne chose انه السي وهبي يجي يقول لنا شنو وقع، كيفاش، surtout ندوي على المكتسبات اللي اكتسبناها في هاد la Coupe du Monde اكثر ما ندوي على مثلا خرجنا من les quarts de finale ديال كاس العالم. هي حاجة مزيانه، ما بحال اللي قالوا بزاف الناس بالله كنا تنتسناو حتى في la dernière Coupe du Monde يكون تفسير من بعد الانجاز اللي كنا درناه وديك الشيء، ومن بعد la CAN حتى هي هادشي ما كانش دار. وانني هاد الخطرة c'est bien، ونتمنى بالله les journalistes نتاعنا يحطوا الاسئلات اللي يكونوا واحد سميتو باش au même temps كنا نفهموا حتى حنا شنو وقع، شنو كاين. و je suis sûr بلا غادي يحطوا بزاف les questions اللي غادي يكونوا. Voilà، هادشي نتسناو شنو غادي يقول le sélectionneur وكيفاش داز، كي داز هاد الشهر تما. Oui، عصام. ديما حنا كنقولوا بان بغينا التواصل، اي مشاركة فاش كيكون اي زعما لا في la Coupe d'Afrique ولا في la Coupe du Monde. زعما وهبي فهم الدرس وقال بانه مزيان يعطي واحد الحصيله، كما قلتي يدوي على المكتسبات، حيت شي حاجة مزيانه. نساو داكشي السلبي، غنصحوه، والمكتسبات خصنا نقولوهم شنو هما الحاجة اللي دار، شنو الحاجة اللي كان خاصو يدير. اليوم كما قال سي عز الدين، اليوم فرصة للصحفيين باش يسولوا، يكونوا اسئلة باش نعرفوا كاين شي des détails اللي نعرفوهم. ما يمكنش دابا يقول لك على الاختيارات اللي دار حتى شي داز، ولكن الاهم هو المرحلة المقبله. لا، يمكن له يهضر حتى على الاختيارات. تاع les choix. Ah oui. ياك؟ Ah oui، parce que ملي تدير des choix، تدير des choix على اساس تمشي تلعب واحد le tournoi، وديك le tournoi اللي تلعبو راه تتوجد له على كل شيء، تتوجد له باش تمشي. En plus كانوا عندنا الطموحات باش نمشيو بعيد، فهمتيني كيفاش؟ هو مشينا بعيد. لا، مشينا بعيد، لا، كنا زعما تنقولوا باغيين نمشيو اكثر من ديك الشيء. فهمتي كيفاش؟ Parce que الحد ولا عندنا هو ال quart de finale، فهمتيني؟ Minimum. Minimum. ولا عندنا ال quart de finale. واش كان واخد la liste باش يمشي حد ال quart de finale؟ اللي بانت لي انا 26 اللي خدينا كان ال maximum تاعهم، ال maximum هو يمشيو لهادشي اللي مشاو له، mais باش نزيدوا ديك الدرجة التواله. واش ال maximum ولا طحنا على منتخب اللي حبسنا؟ لا. كنت طحنا مع منتخب اخر مثلا في les quarts de finale ديال la Coupe du Monde، كنت طحنا مع النرويج، كنت طحنا مع d'autres sélections مثلا، واش كان بالامكان ديالنا نمشيو اكبر واكثر من ربع النهائي؟ لا، كان يمكننا نمشيو بعدا، كان يمكننا نمشيو، كون مشينا غير بعدا الجهة الاخرى، بعدا غير الجهة الاخرى كان un peu plus de، لا، ماشي ديك الشيء، parce que ملي تشوف la liste ما تبقاش غير على الدرجة الثانيه، تيبقاو حتى في الماتشات الاولى. L'axe central بقينا حيرين فيه، ها مزراوي تندخلوه تما، ها السيباري بدلناه من الموضع فين كان تيلعب ولا تيلعب ال faux neuf، ها مني تقصح السيباري حصلنا، ما لقينا كيفاش نديرو، بدل عاود هو الخطة وبدل ديك الشيء كله. علاش بدل ديك الشيء؟ ما فهمتيني، ملي تيكون عندك 26 واحد خرج تدخلوا بلاصة الاخر، زعما تكون مطمئن. Là il y a eu beaucoup de changements de poste لشي وحدين، هذا هو المشكل اللي كان عندنا. زهير. Oui كريم، انا غنبدا بعدا من الكلمة اللي قلتي بعدا كريم، اننا واش كان الحد ديالنا ولا لقينا منتخب. بكل صراحة كريم، هو لقينا منتخب، ماشي زعما المحدود ديال اللاعبين، لقينا منتخب يعني وكنعرفوا المنتخب يعني الفرنسي مع ديشون يعني يدير واحد المسار، عنده واحد المسار يعني 12 عام كريم ولا شنو في l'équipe nationale. 14. عنده بزاف. 14 اخويا زهير. ماشي المشكل، دابا زدتي الخل على الخميره سي. ايوا، ما هو داك الشيء تنقول لك باش نزيد نأيد داك الشيء تتقول. يعني فهمتي، زعما تنظن ان من الاشياء الصعيبه اللي لقى السي وهبي انه في الفترة اللي جا هو غيبني واحد الفريق يعني في مده ديال 4 شهور ولا 3 شهور. حنا ما كندويش على فريق راه كيبني فرقه زعما ديالو، هو منتخب خصو ياخذ فيه احسن ما كاين، ولكن جا غير واحد الطريقه، يعني امن باللعب ديالو، بالطريقة اللي غيلعب بها. جا في المباراة ديال فرنسا. انا ما كنقولش غير الطريقه، هو راه ما غيرش الطريقة كاملة، نكونوا واضحين، طريقه الاداء ديالو ما غيرهاش، هو غير يعني بالنسبة لي غير لاعبين و surtout في وسط الدفاع. انا هذه انا هو المشكل اللي كنعيب انا على السي وهبي، من الطريقة ديال اللعب ديالو، ما غيرش المنظومة ديال اللعب ديالو اللي بدا بها هي اللي بقات. اللي كنعيب عليه هو انه ديك الثقة اللي فقد في l'axe central اللي مدي، انه علاش خدا هذه الفكره. هذه انا هذه الحاجة الوحيدة اللي كنحس انا وهبي. اما كل شيء في الاداء اللي مشى به، الطريقة اللي دا، la liste اللي دا، واخا انا اول واحد ضارب في انه شي لعابه خصهم يكونوا، لكن كريم راه ديك la liste نجح بها هو. جا لقى منتخب و la liste بالنسبة لي انا هو نجح بها. Bien sûr، le fait انك تصل les quarts de finale ديال une Coupe du Monde والمدة الزمنية اللي اشتغل فيها وهبي اللي هي قليله بزاف كتعتبر نجاح. اكيد. نجاح هادشي اللي وصلنا ليه، زعما c'est un exploit هادشي اللي وصلنا ليه، زعما بلا ما نكونوا عاوتاني نبغوا نهزوا من سقف الطموحات ديالنا. هو c'est vrai خصنا نكونوا طموحين ونكونوا des rêveurs كما خلاه وليد الركراكي، وبغينا وحلمنا un jour انه نربحوا une Coupe du Monde في هاد l'édition ديال 2026. بغينا نربحوا Coupe du Monde، شكون اللي ما كيتمناش يربح une Coupe du Monde؟ اي واحد عاشق للكرة كيتمنى انه يربح ال Coupe du Monde، ولكن عاوتاني des fois خصنا نخدموا la raison ونخدموا العقل، لانه عاوتاني ناخذوا les circonstances اللي جا فيها وهبي، كيفاش جا وهبي، les circonstances ديال les matchs، les circonstances ديال les déplacements، l'adversaire اللي فرنسا اللي favori numéro 1 باش يربح la Coupe du Monde. Bien sûr ما كانش ساهل ال phase de poules ديالنا، surtout الماتش ديال هايتي اللي خلانا اننا نساليو deuxième. خصنا ندويو عليه. انا مع وهبي غندوي مع الماتش ديال هايتي، ما ندويش مع الماتش ديال فرنسا، لانه بالنسبة لي الماتش ديال هايتي هو داك le déclic اللي كان عندنا في la Coupe du Monde، لانه كون عمرنا هايتي كنا غنلعبوا مع الجابون ومع النرويج وكنا غادي نطيحوا مع الانجليز في انا نقول لك كاين واحد الحاجه، زعما عزتين نلخصها في واحد جوج جملات. قال بان المنتخب المغربي اليوم وصل niveau international، هذا مزيان، هذا مكتسب خصنا نحافظوا عليه، ولكن دابا خصنا ندوزو للمونديال. وبصح الا بغيتي تكون هادو parmi الاربعة اللي كاينين دابا niveau mondial، هذه فرصة باش يخدم. كاينه واحد العمل دابا، هو جاب 3 شهور دار واحد العمل اللي مزيان، وصلنا للربع النهائي. اليوم غادي غيكون عنده واحد الوقت وغيكون عنده واحد غيكون مده زمنيه، عنده بطوله افريقيا في 2027، 2028 باش يوجد 2030. شوف خويا عصام، الكره الا بقينا في النطاق نحللو داكشي اللي واقع في ال terrain، غير في ال terrain، match طلعوا هبطوا اروقة 4 4 2، 4 3 3 وديك الشيء، هادي نتبحروا مزيان في هادشي ونقولوا شنو دار، شنو ما دارش، علاش بدل. انا ما تنشوفش الكره هكا، ما تنشوفها بشكل اخر. mais لعبه كره القدم ما بقاتش عندنا غير لعبه، ولات عندها واحد الاهمية كبيرة au niveau ديال البلاد، ولات واحد القطب، تيقولوا القطب ياك، بحال une stratégie ديال ال tourisme، بحال une stratégie ديال واحد la politique spéciale في شي حاجه. Donc حنا كره القدم avec داكشي اللي كان دار قبل la Coupe du Monde 2022 اللي كانت تتبنى، السيد دقيق تيربح، ولات داكشي منظم، ولات سميتو ال complexe محمد السادس و les académies، ولينا تنبدلوا les gazons، تنبدلوا هادشي كله، فهمتيني؟ ولينا تنزيروا شوية les clubs في انتدابات وهادي وهادي، هذاك الشيء كله و le sérieux، باش le sérieux اللي عطينا للسي وليد الركراكي والمدربين الاخرين اللي جاو قبل منه تا هما شاركوا في هذا الشيء هذا، ديك le sérieux اللي عطيناه وسميتو الامكانيات اللي عطيناهم، ديك الشيء وصلونا لديك 2022. Donc وصلتي لواحد الحاجة اللي الاغلبية ديال الناس واللي ما تيبغيوناش، فهمتيني، واللي سميتو حاطين علينا ودايرين لنا في la loupe، حاطين لنا، تيقولوا واقيلا هذيك الشيء زهر، غير زهر، فهمتي كيفاش؟ Donc هاد الامانة هذه اللي تعطات après la Coupe d'Afrique اللي كانت عندنا هنا، امانه كبيره، خاصك باش ملي تدخل عاود في le niveau international والناس كلهم كانوا تيهضروا، البلدان الاخرين كلهم ديال اوروبا وامريكا اللاتينية وديك الشيء، كلهم تيقولوا effectivement المغرب دار demi-finale Coupe du Monde، ديك الشيء، واني دابا خصنا نشوفوا واش كاينه استمرارية اما لا. Eh ben استمراريه، هذاك الشيء انا كنت خيفان على ديك الاستمرارية اللي ما تبقاش، parce que كون خفقنا وما دزناش un groupe، ما خسرنا juste après le match ديال après les groupes، شكون اللي لعبنا؟ هولندا. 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 كون عرفتي شنو؟ كل الحفلة كلها مشات، زعما ديك الشيء كله اللي درتي، اللي كانوا تيصيفطوا لك الورد يقولك بخير ومزيان، هذه طيح للارض، فهمتي كيفاش؟ Donc باش توصل لل quart de finale راه انجاز. خليتي داك الشيء اللي سميتو باش يمكننا نمشيو، parce que دابا quart de finale راه كتخدم عليك من هنا la Coupe du monde الجايه وتعطيك واحد la possibilité باش تزيد تخدم وتزيد وماشي كلشي يطيح عليك. ما يكونش الضغط كبير. ما تكونش الضغط كبير، بحال نكون نجبد l'hôtellerie، نجبدوا حنا سميتو ال tourisme، بحال اللي تتبني لوتيلات ومي تتبني لوتيلات باش تجيب، لاش بغيتي هادشي؟ باش يجيوك الناس، فهمتيني؟ ومي تيجيوك الناس خاص la réception تكون مزيان، la cuisine تكون تبعها مزيان، الخدامة يكونوا تعرفوا يخدموا مزيان في l'hôtellerie وديك الشيء، فهمتيني كيفاش؟ وكان عندنا في ال tourisme شحال كان عندنا الخلل، كان عندنا واحد شوية الخلل parce que تتبني اوتيلات مجهدين ولكن الناس اللي خدامين ne sont pas formés pour ديك la qualité d'hôtellerie، et au fur et à mesure بشوية بشوية بدينا تنطلعوا في السقف ديال هذا الشيء هذا، ولا عندك un département ديال je sais pas بدات تتقاد مزيان، هادو بدا يتقادوا مزيان، وليتي تجيب تتخرج des grands chefs cuisiniers هما اللي سميتو au niveau ديال la structure ديال l'hôtel، ديال les chambres وهادي تلقى الناس اللي عارفين كيفاش يخدموا. الكره بحال هكا، كره القدم دابا. Après, effectivement, غادي ندخلوا في le détail ديال une équipe nationale، c'est فرقه وحده، فهمتيني؟ راه دابا ما تنهضروش على الكره المغربيه، تنهضروا على l'équipe nationale A، parce que الاخرين داروا انجازات، تا هما ربحوا، تا هما que ce soit البنات، que ce soit les U20 اللي داو la Coupe du monde هادي. Voilà، bon، maintenant ال résultat ديال هاد la Coupe du monde غيخلي دابا الوهابي انه يخدم tranquillement، يخدم sereinement على la prochaine échéance اللي هي la Coupe d'Afrique اللي جاية normalement، en principe. Oui. En principe عنده عام ديال الخدمة دابا، عام باش يعطينا la meilleure édition possible و la meilleure équipe nationale اللي تقدر تلعب la Coupe d'Afrique. ولكن تيبقى واحد الحاجة صغيرة اللي انا فاجاتني بزاف، فهمتيني؟ اللي هي؟ هي هذا الماتش التالي مع le فرنسا. dernier match، فهمتيني؟ بغيتو يفسر لنا هذيك la formation اللي دخل، علاش دخلها، وزعما بقينا quelle est la conception باش دخل ديك الفرقه. هادشي اللي هي الحاجة الوحيدة اللي actuellement انا شغله لي بالي، علاش ديك التبديله دغيا دغيا، وعلاش ديك الشيء كله اللي تلعب ب des joueurs اللي تقريبا بزاف اللي ماشي بلاصتهم. فهمتيني؟ بزاف اللي ماشي بلاصتهم، donc ce qui fait que واش بغى يعلم اكثر من ديك الشيء، واش دار كانت شي اشرح لنا sa vision. Voilà، فهمتيني؟ اشرح لنا كيفاش هو شاف فرنسا وعلاش لعب بحال هكاك. ولكن بحال اللي قال خويا زهير وعصام، كانت عندنا قدامنا فرقه مجهده. بزاف. فرقه مجهده بزاف. نكون عاوتاني موضوعيين، دابا كيما درتي خرجتي تلعب معاهم كره غتاخذ قتله، بقيتي اللور هذاك الشيء غيوقع، تخسر بجوج ولا بواحد، فهمتيني؟ صعيب صعيب عاوتاني بزاف. راه واحد الوقيته خرجنا راه وصلوا ال poteau ثلاث المرات في اقل من دقيقة صاحبي، وجاب الله كان بونو في نهار عندنا نقول واعر. اما بهذا الشيء اللي لعبنا به حنا وال défense اللي لعبنا به ولعبنا défensif، وكون ما كانش بونو كان يكون score اكثر من الجوج، زعما logique، زعما logique، منطقي. وفرنسا اللي لاحظ، زعما ما عرفتش متفقين معايا ولا لا، فرنسا اللي لاحظت ولا ملي بداو la compétition، la Coupe du monde، هو كيجيريو l'effort ديالهم. راه باقي ما لعب، كنحس بهم انا ما لعبش ب 100% ب l'effort ديالهم، فهمتيني؟ حيت عارف راسهم يقدروا يوصلوا ال finale، كيجيريو la finale. عرفتي اليوم غتقدر تشوف شي version ديال فرنسا عمرك شفتها في هاد ال Coupe du monde زوير. شوف واش، pardon، خليك. زوير. Oui كريم، راح تسمع حيدي الميكرو. الميكرو. دوي دوي، كنسمعوك. انا تنقول لهم يحيدوا لك. كنسمعوك كنسمعوك، لا ما حيدنا لك والو، عبد الكريم ما حيدك والو. ما عندي، ما كاينش مشكلة كريم. يلا دوي يا ناري، اشهار، oui دوي ولا ناخذ الاشهار. شوف كريم، كيف قلتي منتخب فرنسا، كيف كيعرف الجميع، يعني منتخب اللي يبان انه قوي. انا كيفاش غنقول لك كريم، يعني الطريقه اللي لعب بها وهبي كيفاش غير، شوف ما quand même كي غنقول يعني جيرا المباراة ديالو، اللي ما ساعدنيش، اللي ما ساعدوش انا كيبان في المباراه، وما كانت السرعات في هذه المقابلة ديال المنتخب الفرنسي. كيبان لك كلشي لعابه la fraîcheur ما كانش، لا عاودتي المباراة شفتيها، لا حكيمي، سميتو دوك اللعابه اللي كنا كنتمناوهم واللي سراع يقدروا يديروا لنا المشاكل، ديزيكيليبروا لنا المنتخب الفرنسي في les contres، ف تما ما عاونوش. C'est vrai، c'est vrai. À part la fraîcheur physique، زعما je pense بانه الغياب ديال نايف اكاد اثر على l'équipe nationale. زعما اللاعب الوحيد اللي بقات المكان ديالو مؤثر على l'équipe nationale هو اكرد. شوف كريم. حيت زلزولي، je pense بلي خنوس دار 19. غير الناس خصهم زعما نتفاهموا بيناتنا بواحد الحاجه. ستة ديال les joueurs تقريبا اللي مع l'équipe de France لاعبين بيناتهم شي 300 ماتش ما 400 ماتش، لاعبين شي 50 مع l'équipe nationale، والاغلبيه فيهم كانوا في باريس سان جيرمان. فهمتيني؟ دوي باريس سان جيرمان، باكولا باريس سان جيرمان، مبابي كان معاهم في واحد الوقيته، كي تعيطوا له ديزيري دوي، هذاك الوليد اللي دخل في la mi-temps امري حتى هو كان معاهم، رابيو كان تيلعب في باريس سان جيرمان، parce que العقلية راه تتبقى. كاينين بزاف ديال سميتو كوني، واقيلا حتى هو كان من ال centre formation ديال باريس سان جيرمان الا ما خفت نكذب. donc عندهم les joueurs بعدا، غير les joueurs لعبوا بيناتهم بعدا، لعبوا بزاف ديال المقابلات وعاد زادوا l'équipe nationale. donc ce qui fait que تيتعرفوا غير بالشوفه. donc ما بقاتش غير في l'équipe nationale ولعبوا غير مع l'équipe nationale، وهما عندهم واحد الطريقة ديال اللعب اللي يمكننا نقول هي الفرقة الوحيدة من غير افريقيا اللي تتشبه لنا في العقليه، parce que حنا وليداتنا، بحال تنقول انا واحد الحاجه، وليداتنا تكونوا، ومي تكون قبل ما تكونوا تدخل لل centre formation وتبقى خدام تما السيمانة كاملة وديك الشيء، راه في الصغر ملي تتلعب وديك الشيء تتلعب تتريني اثنين ولا اربع والجمعه، ولكن ملي تخرج من المدرسة تتلوح ال sac وتتلعب في الزنقه. تلعب بالون. وفرنسا بحال بحال. حتى هما كيدخلوا. حتى هما تيدخلوا تيخرجوا للزنقه. كيلعبوا الدرب. هولندا ما تيخرجوش للزنقه، المانيا ما تخرجش للزنقه. فرنسا بوحدهم حيت باقي les banlieues بزاف. فهمتيني؟ والاغلبيه منهم ديك زهير، بزاف الناس بان لهم سميتو اللعب comme quoi حكيمي ما كانش بالمستوى. ما تكونش في المستوى، خصنا نفهموا علاش ما كانش في المستوى. و في la conférence de presse اللي دار ديدي ديشان ديال المقابلة فرانس اسبان، جبدوا له le cas ديال يامين يامال اللي هادي يكون في واحد زعما قدام اضعف joueur عنده هو، هكا قال له سميتو، قال له vous avez des difficultés sur les arrières latéraux، tatati nanana. هو واجبهم تا هو بعدا واحد الطريقه، بعدا قال لهم الا كانوا هادوك ضعاف، زعما لو دين والاخر، برافو عليك. ومني قال له راه تيدخل تيدير هادي، قال له شوف راه كاين le cas ديال حكيمي، mais لعبنا مع l'équipe nationale عرفنا بلا حكيمي عنده un problème sur le pied d'appui gauche نتاعو. قال له عليها دخلنا ديزيري دوي، parce que ديزيري دوي تيدخل تيقصد وتيدخل sur le côté gauche ديال سميتو. قال له ما لعبناش باركولا حيت باركولا lui ما تيديرش هذيك، باركولا تيقصد la touche وتيمشي وسميتو. داروا له ديزيري دوي تيجي يعاونوا شوية مبابي وتيشد الطريق رابيو. ايوا هذاك السيد حنا اللي عندنا تما راه ماشي numéro 10، راه ماشي هو اللي تيدير اللعب. هذاك السيد، هذاك الدري اللي لعب عندنا حنا في ديك ال poste، اول خدمة نتاعو هي مدافع. وحنا ملي تنلعبوا مع فراقي اخرين اللي ما تيديروش هاد la prise هادي على حكيمي، تنتنفسوا شوية وتنكونوا هو اللي تيعاوننا. mais باش نجيو نقولوا ما كانش في المستوى، ما راه قراه السيد وعطى لديزيري دو. راه حنا شفنا ديزيري دو شنو كان تيدير. عمرك شتي ديزيري دو داز من جهة الخط؟ ما داش. كيدخل ديما كيكروشي باليمنيه وكيدخل. تيكروشي باش يدخل له. قال لك هما قراو بالله حكيمي الحاجة اللي ضعيفة عنده هو l'appui sur le pied gauche. وكنت نهضروا شحال من خطره، mais توصل لواحد الموضع c'est le détail du détail، تنمشيو معاك في واحد الحوايج اللي بساط وسميتو، وحنا زدنا سهلنا شي حويجات. هي تا l'arrière central نتاعنا اللي كان سميتو كان اما تيكون ديوب قدام حكيمي، اما تيكون المزراوي. donc ce qui fait زدنا سهلنا لهم شي حويجات. واش انا باش نجي نحكم على حكيمي ما لعبش مزيان وكان ضعيف وديك الشيء، ها الا كان كون كان numéro 10 وما عطاش الكواري يمكن لي نفهمها. واش دابا حنا l'arrière droit نتاعنا اللي ولا عنده un dépassement de fonction تيلعب بزاف ديال les postes. الناس ماشي على le rendement، الناس تقلقوا على حكيمي من بعد ما سال الماتش، قال لك comment se fait-il انه حنا مقصين وحكيمي كيضحك؟ واش بغيتي يدير؟ اش بغيتي يدير صاحبي؟ انا ما بغيتش نجاوب. راه حتى هالاند donc حتى هو ما لعبش مزيان، ملي سال الماتش ومشى كيضحك مع بيلينغهام وعنق بيلينغهام وكيدوي هو وياه. وتا فيني فاش مشى سلم على هالاند وضاحكين في صافي، سالا الماتش صاحبي، ما سالا صافي. faut avouer un certain moment بانه كانوا احسن منا، صافي. زعما c'est vrai بقى فينا الحال، ولكن الكره هي هذه، الكره هي، حيت تكون خسرت فرنسا كان مبابي غيجي عند حكيمي. لا بغيت وغيضحك معاه حيت صافي. خويا زهير، زهير معنا ياك؟ ما قاطعش؟ معنا زهير. ما قاطعلوش الميكرو. كاين خويا زهير. دابا على حسب الماتش اللي شتي وعاد شتي وشتي وعاود شفتي، ياك قلتي شتي شي ثلاثة خطرات، شنو بان لك حكيمي كان خصو يدير؟ لا، ماشي حكيمي خصو يدير. انا دائما السي عز الدين تنقولوا كناكدها. انا قلتي ما لعبش مزيان، ما دارش، ما دار. لا، هو قال لك زعما طريقه اللعب هي اللي خلات يبان حكيمي ما لعبش مزيان، فهمتي؟ هادشي اللي قال هو، ما قالش حكيمي ما لعبش مزيان. هي اللي حبسات لينا حكيمي، يعني هادوك les deux milieux terrain اللي داروا attaquants milieu terrain، سميتو عز الدين اوناحي ولا الخنوس، وزيد عليهم ابراهيم دياز مع الطالبي، كانوا stables، كانوا واقفين. دياز كان لعب هذا الماتش، دياز ما دخلش titulaire دياز. لا ماتش. التالي كان. داز سي عز الدين. ما جاش. انا ما شفتوش كاع، ما تحسبني ما لعبش. زيد اخويا زيد. شوف السي عز الدين، هادشي، شوف سي عز الدين، هادشي مسائل عاديه، حيت انا كنسمع بزاف و surtout كاع عند السي بوزراره كنسمع بزاف ديال النقاشات وديال الكلام زعما في هادشي ديال التكنيك. انا تسمعهم. انت راه مشارك معاهم. انا تسمعهم. زعما متبعكم، زعما راني متبعكم، حاضي شغلي زعما. عليكم. لا، مش حاضي. يا كريم، كريم، لا، شوف شوف. تحية لسي جلال في الحلقة ديال اليوم وفريخ وجميع الاصدقاء. حنا في التحليل ديالنا. الحواصلي également عبد الرحمن، تحية ليه. كاين تناقض، كاين تناقض، ما كاينش التحليل زعما ديال التحليل ديالك، ديال كل واحد عنده التحليل ديالو، تيقولوا تيعاود من بعد، كاين التناقض بعض المرات. شكون كنمشيو مع كيتناقض؟ النتائج اخويا كريم. نعم. كنمشيو مع النتائج. حنا كنمشيو مع النتائج اخويا. واش حنا؟ زعما التحليل عامة كيمشي مع النتيجه. عامة في الكره المغربية في بعض المرات كتغلب عليه النتيجه، كل مرة فين كيمشي، فهمتي؟ مرة تيقول لك لا خصني نطبل، مرة خصني ندير لا. شوف، كندوي في الكره. دابا مالك دابا انت؟ دابا مالك انت؟ دابا تقول لنا انت بوحدك في المغرب تتقول ما ديك الشيء عرفتش. هو هذاك. زعما انت اللي كتقول لنا الحقيقة في المغرب. ماشي في المغرب. لا، في المغرب، في المغرب دابا. لا، قلت قلت لا. المغرب. ودابا قلت لنا انت دابا بوحدك انت تتقول الحق. بوحدك اللي تمتلك الحقيقة في هذا المغرب انا اللي كامل. كنتمنى في المغرب، انا اللي كنتمنى في المغرب كل واحد يموت بافكاره، صافي. نهار تقول شي حاجة تمشي تكملها. دابا قلت لنا تنطبلوا. ما فهمتش انا والله. وقلت ما لنا فهمتش ديك جاب الشيء هاد الهضرة دابا اصلا، تنقولوا جبنا لهاد الهضرة دابا. العاطفية سميتو، وانت عندك الحق في كل شيء، زعما هادشي اللي فهمت انا، ما هادشي اللي قلت. انا هادشي اللي فهمت. وانا وجلال بوزراره شنو خصنا نصفقوا عليك زعما؟ الدين. يلا نصفقوا على ضرب الرشا الدراري. لا، ما تفكش عليا، لا لا. دابا حنا كنا كندوي على demi-finale، جبنا لهاد الهضره، ما فهمتش. وقيل عنده الحق زعما. لا كريم، شوف شوف كريم، حيت انا، شوف، انا تنقول لك 70,000 مرة سميتو، انا كيعجبني ال projet وشي ناس مشاو غاديين خدامين، ما نهزوش مطارق، ما نبقاوش نهزو مطارق. شكون اللي هز مطرقه دابا صاحبي؟ شكون اللي هز مطرقه دابا؟ ما فهمتش. زهير خارج عن النص اليوم، تغرد خارج السرب اليوم. الغوص الغوص. نعم. لا، هلكك الغوص. دابا ما غير تخليك تخليك من الودنيك. لا بلاتي، عين عين اخويا زهير، دابا تتفسر لي كريم، علاش؟ بالله حنا علاش؟ تنطبلوا. بلاتي بلاتي. دابا بلاتي، الله يحفظك، بلاتي. كريم. بلاتي زهير. كريم. بلاتي زهير. ما كتسمعوش ابراهيم زهير. دياز. زهير. كريم، واش ما كتسمع ابراهيم دياز لعب ولا ما لعبش؟ راه العالم شاف ابراهيم دياز راه لعب، قلنا ابراهيم دياز ما كانش. لا، وهو دابا قال لك واش اللي بغى يقول دابا وقفتي على هادي. كيعيط لي علاش ابراهيم دياز كيعيط لي في التليفون السي كريم؟ دابا انت وقفتي على هادي، ما فهمتش. وراه داكشي اللي قال لك عيسى دابا عز الدين، دابا تلفتيني كاع، قال لك بانه راه ما بانش. علاش؟ ربما لا، حيت ربما واحد اللاعب كندوي عليه وقيلا كيعيط لي في التليفون، شنو اللي بان لي؟ ما فهمتش انا يا صاحبي. زهير. الغوص. الغوص. الغوص الغوص الغوص. زهير، واش دخلتي معنا في العقلية ديال العلماء؟ لا لا لا، الغوص الغوص الغوص. فهمتيني، خصك تدخل معنا في العقليه. اسمعني اسمعني. لا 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 لا، ما نمشيوش demi-finale. لا، عنده الحق يدوز عز الدين. اسمعني، خصك تدخل معنا في العقلية ديال راديو مارس، ديال العلماء مارس. شوف، راه تنقولوا انا بعدا راك عرفتيني، راه تنقول لك احسن مدرب في العالم، وهذه كان خصها هي توقفني تقول لي راك حمق. ومي تنقول لك انا هذا خصو يدير هذا، لا، فهمتيني؟ انا راه عندي جاي نشط ونضحك ونقول شي حوايج اللي تيخرجوا من العقل، الناس ما يتقبلوهاش كاع. انا راني داير هكا، فهمتيني كيفاش؟ كاين هذا البرنامج هذا راه عنده واحد العقلية بشكال. الا جينا نبقاو نوقفوا في كل حاجة اللي ماشي مقبوله، العقل ما يتقبلهاش، وراه خصك تدحيني هذه 12 عام. دابا انا فهمت زهير، دابا انا زهير، انا زهير فهمته. ولكن ما عرفش. ما عرفتش كيفاش. ما عرفش، لا ما عرفش، ولكن انا فهمتك. شوف، فهمتك ولكن ما عرفتيش، باقي ما وصلتيش ال niveau ديال هاد اللعيبه. Bon les amis، نمشيو على ال championnat. لا، اين ال championnat؟ المغرب؟ اه. بلاتي. ضروري. بلاتي شويه. كيش بلاتي شويه؟ شو با. انا كنقولش بلاتي وشي بلاتي، انا كنت غادي ال championnat دابا، غادي ال championnat دابا. انت هذا البرنامج الملاوط. لا شوف، اللي ما خصناش نكونوا زعما، انا جاتني واحد الحملة كبيرة ديال الغضب واللي يمكن لي نتقبلها ديال الناس اللي كانت شي وحدين عندهم طموحات اخرين، و surtout ديك l'image اللي عطات l'équipe nationale ديال اللعب اللي دارت، هذه يمكن لي نتفق عليها بلا effectivement ما درنا والو، ما كانوش، ما جاوش ما. واني بعدنا ملي تنجيو نحللوا ونشوفوا، خصنا نقولوا علاش ما داروش، علاش ما وصلوش، واش ما بغاوش، واش بحال اللي سمعنا شي مؤامرات، شي بزاف ديال الحوايج، وممكن ندخلوا في les vestiaires وندخلوا شي وحدين ما عجباتهمش التشكيلة اللي قال المدرب وديك الشيء. الا كانت عندك شي معلومات مضبوطة وديك الشيء عطيها لنا، ديك الساعة ما نبقاوش نطبلوا، ما نبقاو نقولوا لا نطبلوا لا سيدي زكري. Mais انا الناس غير تيبقاو يهضروا في الخاوي، عطينا الملموس، قول لا راه هذا مع هذا قالوها لنا، ها المصدر، ها شكون اللي قال لنا هذا الشيء، ديك الساعة نتيقك. ولكن حنا غير نبقاو راه ما لعبوش حيت ما كانوش، راه الاخر دابز مع هذا، المدرب قال لهم يدخلوا هكا وشي، و les cadres حقا ما بغاوش، راه مرابط ما عجبوش الحال، راه اوناحي قال له شي حاجة ودابز، انا نبقى انا ها راه قال لهم ما قال لهم، بقى متبع انا الاخوان الخاوي. انا تنشوف اخويا زهير المنطق، المنطق on est parmi les 8 meilleures équipes du monde. هذا بالنسبة ليا. الشيء الاخر حلل، لعب ما لعبش، طلع ما طلعش، عندي زايد نقص. اصدقائي، غادي توصل بحال ديال la Coupe du monde، s'il vous plaît غناخذ من عندكم un dernier pronostic على الماتش ديال اليوم، فرنسا اسبانيا. عصام؟ 0-1. شكون؟ اسبانيا؟ اسبانيا رابحه ب1. زهير؟ اسبانيا. شحال؟ 2-1. 2-1 اسبانيا. عز الدين؟ فرنسا. شحال؟ 7-1. Pronostic. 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 من حقك. من حقك. قالت لي. من حقك. Pronostic. يلا سيدي، نمشيو نفتحوا الصفحة ديال البطولة الاحترافيه، لكن قبل غادي نمشي نتوقفوا مع الهجوم ديالنا، بينالتيات اكسبريس by اريست. شوف، انا شوف نعاودها لكم، انا المهمة نتاعي سالات. لا مازال. وصلنا ال huitième de finale، صافي جمعنا وطوينا. Quart de finale. لا هو Huitième تعدينا وصلنا لل quart finale. صافي انا صافي، انا الامور العالم كله شافنا، العالم كله عرفنا، الناس خرجوا للزنقه في البلدان كلهم طبلوا علينا وصفقوا علينا وفرحوا لينا، يا ماليزيا لا الاندونيزي لا هادي لا العالم كله. حكيمي طلع ما طلع، زياش لعب ما لعبش، وناحي ما ضرباش في 90، ما سوقيش، صافي جمعت وطويت. انا خرجنا العالم للزنقه. انا جاوني الدموع ملي تنشوف فلسطين خرجت سميتو الاندونيزي في افريقيا. انا صافي، انا كنت خيفان هاد الناس اللي خرجنا ب 22 ما نخرجوهمش عاود دابا، ودابا خرجوا قالوا هادو الناس صافي، هذا المشروع ديال المغرب كرة القدم راه خصنا نديرو. المشروع ديال المغرب غادي مزيان، نجحنا فيه الحمد لله، غادي في الطريق مزيان. المشروع ديال الماس مالو؟ اش بان لكم فيه؟ حكيمي ما طلعش. دابا خلينا ندوي. كون طلع حكيمي بديك سميتو ما يوقعش هادشي. دابا سولتي كتعيط غير. كره المغرب الفاسي ما دارش البلاغ بعدا، كون طلع حكيمي وماركا قادوري باقي خدام، قادوري مازال خدام، كون حنا مكاليفين كلشي فرحان، كون حنا مكاليفين ال demi-finale. واش عمرك شتي راسك مكاليفين ال demi-finale والماتش دير البلاغ؟ الماتش ما دارش البلاغ. زعما فرضا انه لاعبين حنا اليوم ال demi-finale، اييه حتى واحد ما غيكون مسالي لهادشي. صافي داكشي تنقول لكم، المكسب ديال الماس ما غيجتمعش والو، لاعبين demi-finale. كون السيباري يدخل ديك الساعة تا هو ما خلاص. كره زهير ما يمشيش يدير الغوص. كون يكون هنا. كون مزراوي يلعب arrière droit، arrière gauche بلاصتو، والشادريه تزول الكيطمه ودخل، هذيك عاود هضره واحدة اخرى. المنتخب كان دير لنا الرواج اخويا عزيز. اخويا كريم، كنا ملهيين، المنتخب كان دير لنا الرواج، كان فرحنا. الصراحة كان ناشطين. بخير. احنا رجعنا مع التوقيت فاش غيتلعب الماتش، فين غيتلعب الماتش. هادشي كله على حكيمي اللي ما طلعش. كون طلع حكيمي. لا، هادشي شوف، هادشي كامل على الميساجات اللي كيوصلونا السي عز الدين. اخا سيدي، قول لي الدراري، soyons sérieux، الماس ديال ال championnat، الماس كنا دوينا على la structure ديال الماس، على الهيكله، وانه كلشي داير خدمته، من بينهم bien sûr بدر القادوري اللي داير خدمة كبيرة وسبب من اسباب نجاح الماس هذا العام وانه دات ال championnat. نتفاجأ، انا باح j'étais surpris انه الفريق يعلن انفصال على بدر القادوري. علاش؟ كيفاش؟ je sais pas، لانه d'après الماس من باغي داكشي plus professionnel. انا زعما ملي تقول هادي، انت واش عندك معلومة بلا c'était pas professionnel avant؟ وهادشي اللي كاين في ال communiqué. ما نعرفش. هادشي اللي كاين في ال communiqué ديال الماس. هما بغا يطلعوا واحد ال niveau، فهمتي؟ حيت دابا يخدموا على خمسة الاقطاب دابا، وداروا كاين القطب ديال الفريق الاول ويديروا نقرا لكم ال communiqué الدراري. البلاغ. يعلن النادي المغرب الرياضي الفاسي عن الشروع في المرحلة الثانية من مشروعه الرياضي، وذلك في إطار مواصلة تنفيذ رؤيته الاستراتيجية الرامية إلى ترسيخ أسس الاحتراف والارتقاء بمنظومة العمل داخل النادي وفق أفضل الممارسات المعتمدة لدى كبريات الأندية العالمية. وانطلاقا من هذا التوجه، قرر النادي اعتماد إدارة رياضية شاملة ترتكز على هيكلة حديثة قائمة على أقطاب متخصصة، بما يضمن التكامل بين مختلف المكونات المنظومة الرياضية ويعزز جودة الأداء ويسهم في تحقيق الأهداف الاستراتيجية للنادي على المدى القريب والبعيد. وتتكون الإدارة الرياضية من الأقطاب التالية: قطب الفريق الأول، قطب التكوين الأكاديمية، قطب التعاقدات والكشافين، قطب البيانات وتحليل الأداء، وقطب الطب الرياضي. وسيتم الإعلان تباعا عن المسؤولين الذين سيتولون قيادة هذا الأقطاب في إطار مواصلة بناء المشروع الرياضي متكامل ويواكب متطلبات كرة القدم الحديثة ويعزز مكانة المغرب الرياضي الفاسي ضمن الأندية الوطنية والقارية الرائدة. مزيان، communiqué مزيان. لا، مكتوب بطريقة مزيان. مزيان. عرفتي علاش؟ لا، تا l'idée، تا فين باغيين نمشيو للماس وفين باغيين نوصلوا للماس، مزيان. لا، وكاين تا ندوي لغويا بواحد الطريقه، زعما لا، في التكنيك قال لك المرحلة الاولى هذه، المرحلة الثانية هذه مهمه. oui، c'est vrai. باش ما نساوش المرحلة الاولى ما تبني على مرحلة بعد المرحلة الثانيه، جيت على مورا واحد المرحله اللي كانت مزيانه، داو بطوله بواحد الادارة التقنية بواحد، ولكن اليوم قالك بغا يدير واحد المشروع وهيكله اخرى. مزيان هادشي بغا يوصلوا للماس، مزيان الهيكله. انا personnellement مع هادشي، انه الامور تكون مهيكله وكل شيء معروف وكل شيء باين وكل شيء واضح وما يبقاش الخواض وما يبقاش هادشي كامل. انا معاكم زعما في هادشي اللي غاديين فيه، ولكن السؤال اللي عندي: واش بدر قادوري il n'est pas assez professionnel باش يكون في هذا le projet؟ برافو كريم. C'est la question que je pose. سؤال معقول. حيت انت بغيت تزيد professionnaliser les choses، donc غتجيب d'autres gens، غتجيب ناس اخرين، donc هاد الناس اللي غتجيب sont plus professionnels que بدر القادوري. لا، pas spécialement. peut-être que c'est بدر القادوري، les propositions اللي داروا له حتى هو ماشي بالطموحات نتاعو، بديك الشيء اللي كان باغي. ممكن. c'est possible، parce que ما يمكنناش نقولوا سي بدر القادوري كان موافق على كل شيء. تا هو راه عنده سمعه وتا راه عنده سميه وتا هو راه بين الخدمة اللي دار وديك الشيء. peut-être la proposition اللي داروا له والطريقة وسميتو والطريق اللي باغيين ياخذوا تا هما، فهمتيني، ما كانش ما كانش توافق. ما كانش توافق. ممكن. فهمتي كيفاش؟ و mais ما تيكونش التوافق، parce que سي بدر القادوري ما انا بعدا في واحد القاعدة تيعجبني نسمع من جوج جهات. الاطراف بجوج. parce que jusqu'à présent ما سمعنا لا هادو لا هادو، حتى واحد ما عطى علاش. كاين هذا الانفصال بيناتهم بجوج. ما سمعناش المغرب فاسي. المغرب فاسي، على ما فهمت انا، بالله قال بالله السي بدر القادوري ما بقاش خدام معاهم، واني ما عطاوش الاسباب، والسي بدر القادوري تا هو سالا وما قالش علاش، فهمتيني كيفاش؟ Mais باش نقولوا واش ما يمكنلوش يدخل في le projet، ما شي حاجه، هادشي خصنا تنسمعوهم بجوجهم اش تيقولوا. بحال اللي قلت لك، لا هما يقولوا واقيلا ماشي ما بقاش دخلنا في la carte mémoire نتاعنا باش يكمل معنا، soit السي بدر القادوري قال انا هذا ال projet هذا ما موالمنيش، ما عجبنيش. ممكن جدا. Voilà، c'est tout. زهير، ما تصدمتيش من هذا القرار ديال الانفصال على بدر؟ نقدر نفاجئك اخويا كريم، ولكن ما فاجئنيش. كنت كتسنى زعما انه زعما في الاخر ديال العام بدر القادوري ما يبقاش في الماس؟ عندك شي معطيات اخويا زهير؟ ما تدخلنيش في شي اخرى. شوف دابا. بغا يجر لك لسانك. لا. شنو انت ما تتقول الصراحه؟ انت ما تتقول الصراحه. كاينه عز الدين والله. هاك علاش تتخبعت انت وديك الشيء؟ انت سي عز الدين اللي كنتي قريب يعني وحضرتي مع الناس وشي داك الشيء. شوف. تبارك الله. اسمعني يعني، والله اخويا زهير كانت عندي شي معطيات، وحق الله تنقولها، والله تنقولها. كون كانوا عندي معطيات زعما ديال بصح صارمه. نعطيك واحد l'indice السي عز الدين، نعطيك واحد l'indice. Oui. من اسباب المشاكل بعدا اللي بانت لي ديال انا بدر القادوري هو اننا، فهمتي، تكلمنا عليه بزاف. هذه من الاسباب. وانه شنو درنا؟ تكلمنا عليه بعدا، انا بعدا شخصيا سميتو تكلمنا عليه. انا mais tu penses que المكتب ديال الماس est jaloux حيت كندوي على بدر؟ يستحق هو خويا زهير، اللي تيستحق شي حاجة نهضروا عليه، علاش ما نهضروش عليه؟ لا شوف كريم. ما كناش، شوف خويا زهير، ما كناش تنقولوا شي حاجة اللي تنكذبوا فيها. السيد كان خدام مزيان. خدام مزيان، وكون ما خدمش مزيان كنا نقولوا ما خدمش مزيان زعما ما. وما فهمت دابا، ما فهمتونيش دابا السي كريم. من الاسباب نقول لك، يعني انا من بعد عرفت، لقيت بان الناس ما كانوا باغيين تا هما، فهمتي، يبانوا في ال projet، ما يبانش واحد الشخص زعما بان راك كنت حنا حيت انا باش نقول لك طرح بعيد. هذا مباشره، شوف ونجيك مباشرة اخويا كريم، ربما هادشي راه اسبوع هذا باش نبداو ال championnat، وانا توصلت مع واحد الصديق ديالي سميتو وقال لي داكشي، فهمتي، داكشي غريب اخويا اللي واقع في الماس. ولكن هانئا الفريق النادي السياسي. لا، قلنا شنو قال لك. بعد منه، قال لك قول لنا بعد منه، ما عندوش une preuve ما يقولش اصاحبي. عز الدين. نعم. شوف عز الدين، شي كل الناس ما ناجحينش دابا وسميتو نقول لك، ولكن انا ما عزيزش عليا الريب شي حد. الناس غاديين بداو championnat، الله يسهل عليهم، نشوفوا الطريق ديالهم الجاية اللي غتجي، نقول لك. الله يسهل. هو اللي كاين هو انه طراو بعض المشادات ما بين بدر و quelques supporters ديال الماس. هذا الشيء fact، هذا الشيء وقع، فهمتيني، وانه اللعابه تما بحال داروا في بدر قادوري مورا هاد l'incident اللي وقع مع quelques supporters. هادشي وقع مورا un match، الجمهور بغى يمشيو يحيوا اللعابه، بدر قادوري قال لهم ودي مازال ما سالاش العام، مازال ما ربحنا والو، ما دينا والو، صافي نصفقوا عليهم ونزيدوا في حالنا، فهمتيني. اللعابه ما عجبهمش الحال، الجمهور ما عجبهمش الحال، فهمتيني، وطرا clash. هذا السبب. يقدر يكون سبب. دابا يقدر يكون سبب، je sais pas. البلاغ اللي كيحطوه ديال الانديه، بزاف ديال الاندية كيحطوا البلاغ وكيتبناو، حنا كنديروا فرضيات. حنا كنديروا فرضيات. حيت كما قلتي خصنا نسمعوا طرف، وعادي التواصل خصو يسالي حتى يقولوا علاش واش ما بقاش موافق لهذا ال projet، واش بدر ما متفقش la vision كيشوف، حيت يقول لك المرحلة الثانية هذا الموديل هذا كريم راه كاين حتى في الراجا دابا، راه نفس الموديل. دار même modèle، دار 2 semaines تقريبا في الراجا. السيمانة اللي فاتت دار نفس هذا الموديل هذا. واش هذا هو الموديل الجديد؟ ولكن بعدا المغرب فاسي برافو لهم لواحد الحاجه، هما انهم كيامنوا بالادارة الرياضية والاداره. بحال دابا فاش كنشوفوا ان كاين مدير كريم، واحد السؤال: واش غيديروا مدير رياضي في هاد الاقطاب؟ واش غيكون واحد يشابوتيهم ولا كل واحد يكون عنده؟ هذا هو، هذا يكون سبب parce que كان سي بدر كان تيشابوتي تقريبا كل شيء. كل شيء. هو المدير normalement. دابا واقيلا ملي داروا هذا التقسيم هكا، واش ديك le poste نتاعو كان غادي يبقى هو le poste، واش هادي يولي غير على l'équipe première والاخرين هادي يديروا لهم مديرين واحد اخرين؟ فهمتيني، هادشي كله ما عندك ما سمعتيش من عند هادو وما سمعتيش من عند السي سميت سي بدر. انا ما كذبتش عليكم، انا اليوم في الصباح راسلت بدر، مازال ما جاوبنيش. وغتسالي l'émission غنراسل المسؤولين ديال الماس. مزيان، هذه هو. فهمتيني؟ هذه الخدمة. ونتمنى يكون رد من واحد من الطرفين باش نعرفوا شنو وقع. انا ما بغيت la version مصدر موثوق، سواء من البدر القادوري، سواء من المكتب المسير ديال الماس. oui خويا. كريم، شوف، انا ان شاء الله تواصل مع الناس ماس باش تشوف، باش تكون الشفافية ويكون الوضوح. انا بغيت نعرف واحد الحاجه، واش الصفقات بوحدهم كان تيديرهم غير بدر ولا كاين شي مدير اخر رياضي اللي منافس مع بدر؟ لان انا شوف، لان عندي اللي عندي مهم، انا في واحد المعلومه، انا تكلمت واحد النهار على واحد اللاعب جا في شهر 12 ب 300 مليون. اييه، ما كيلعبش. انا بالنسبه لي اللي وقع انه كاين واحد المنافسه، لا كانت هادشي بصح، ان بعض اللاعبين اللي جاب بدر القادوري الاثمنه ديالهم اللي كانت واحد الاثمنه ماشي مكلفة للفريق بزاف، وهما اللي نجحوا. وكاين شي واش مدير رياضي واش و donc بدر خصو يبقى على هذا الحساب، ما خصوش يمشي. اه. donc بدر خليه يكمل، خصو يبقى، وكاين شي لعابه جاو باثمنه كبار وما لعبوش. يعني بحال كاين، شوف، بحال كاين شي concurrence مع شي حد، فهمتي؟ انا مهم. دابا فهمت الطرح ديالك، فهمت. من المعلومه اه. واش sûr من هاد l'information؟ لا، شوف. شوف كريم. تتاكد وقول لي. انا كنقول لك كيف وصلتني، ما نقدرش نهضر في شي هضره وانا ما عارفش. ها. كيفاش الهضرة اللي وصلتني. دابا كريم، شوف، خص يكون شوية ديال الى طرف هذوك البلاغات اللي كيكونوا standard ديال شكرا وتتمنوا لك حظ موفق وكشي، هادشي مزيان، ولكن كان فاش كتكون الفرضيات كيكون الاشاعه، فاش كتكون الاشاعة كيولي يضرب الاستقرار ديال الفريق. اليوم المغرب فاسي نجح في هذا الموديل هذا. قال لك حنا هذه المرحلة سالينا معاه، ولكن زعما باش نكونوا واقعيين، هذه الرسالة للمكتب، راه الادارة التقنية راه ماشي العمل ديالها ما كيكونش على عام. خص يكون زعما الا دار هاد ال changement هذا خصهم يحاولوا يطولوا، حيت ما يمكنش كل عام يبدا يديروا مدير رياضي هاد الاقطاب، حيت دابا مع بدر القادوري دابا هو طلع سقف الطموحات. شفت الرؤية ديال المغرب فاسي باش يتوجوا بلقب كانت من هنا ل 2030، يعني هما زربوا، دابا وصل توجوا باللقب. يعني دابا الخطوات الجاية خصهم يكونوا مدروسين، والاسماء اللي خصهم يجيبوا خصهم يكونوا مدروسين. c'est vrai، واخا، عندك مدة عزيزي؟ كلمة كريم. rapidement، rapidement زوير. اخر كلمه عطاك. rapidement. شوف كريم، قريتي البلاغ؟ اييه. ركز على البلاغ مزيان، تيقول لك بعد مناوشات مع الجماهير ومع بعض اللاعبين. فين؟ واش موسم؟ انت فين كاين هادي؟ فين كاين هادي؟ فين جبتي هادي؟ ما كاين هادي، ما كاين. منين جبتي هادي؟ لا، واش قلتي لي قبيله؟ قلتي انت بانه بغى يمشي عند الجمهور، هادشي اللي سمعت انا. هادشي هذا الفرضية. هذا اش وقع؟ زعما يقدر يكون سبب ما كاينش في البلاغ هادشي. سير اخويا زوير بحالك. الغوص الغوص. زوير، سير خذ داكشي parisien، دير فيها شوية طون وهبط البحر، تبحر مع راسك بعد مني. سير زوير.